السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. خوتي اليوم vlog جديد، نهار جديد، نتمنى تكونوا على خير وبخير. واليوم غنحضر معكم واحد المخيمرات واعرين، هما مخيمرات صحراويين كما شفتهم، غنديرهم انا وياكم وغنقول لكم كي جاو. العجينة راه عجنتها، راه وريت نوريها لكم دابا مورا هاد سميتو، غنوريكم العجينة. الحشوه انا غنوريها لكم عادية كما تنديروا حنا، غير هما كيديروا الشحمه بزايد. انا ما درتش الشحمه ديك النهار، ضراتني، تمنيت هاد الخطرة خديت شوية الكفتة، خديت ما فيهاش الشحمه بزاف، نتمنى تكون زوينة. وغنشارك معكم النهير ديالي ديال اليوم باش ما كان، وقبلوا عليا خوتي. وشكرا شكرا الناس بزاف كاملين، شكرا لكم وشكرا على التعاليق. انا كيقراو تعاليق ولكن بغيت نبقى نكثر. وداك داك الفيديو اللي درت مؤخرا اللي هضرت على ديك السيدة، لاحظوها خوتي، لاحظوها الناس اللي كت commenter، لاحظوها في داك الفيديو غبرات، باش انسان ما كيبينش بالله راه هو غبرات ما بقاش. المهم في هذاك الفيديو الا يجا حتى الاخر الله اعلم، حيت انا مابقاش قريت، ما ماشي قريت، ما بقاوش قراو لي ال commentaire. غبرات في هذاك الفيديو، داك الفيديو ما بانش الاثر ديالها، كتبان كتغبر وعاود كاني كتبان. واحد الخطرة كنت نيت فعلا هضرت عليها، وانا هضرت على داك النيت هضرت عليها وهي تبان. واحد السيدة، واحد الاخت صديقه ديالي، كديك اللي كدير الحلوة واللي اللي كهاد اللي كنت غندير انا ويا الحلوة، ساعة ما كملش الله في الخدمة، حصلاتها قالت لها بنتي دغيا بنتي على رونتك، زعما خرجتي على رونتك. تعرفت دغيا خوتي، ولكن ما عندي ما ندير، حسبي الله ونعم الوكيل. انا دابا غادي نشارك معكم فطوري فقط، ما غنشارك معكم لا فلان لا فلانه لا حتى شي حاجة. غنشارك معكم الفطور ديالي. انا déjà قطعت البصله، قطعت الفلفله، قطعت وجدت الكفتة، درت اللوبي البلبوله. خوتي البلبوله انا كنديرها، ما درتش لك مصطفى هذا، ما درتش ليه الحلبة، كيبغي الحلبة فيها جبله تفكرتها، كنديرها بشي حبيبه الحلبة، ولكن كنطيبها بنيدو. هانتوما شحروا بصله مليحة وزويته بلديه، شوية البزار، شحروا ديك البصله تتسخف، غسلوا اللوبيا البلبوله ديالكم، ديروها، ديروا الماء بارد، ديروا الحليب 2 معالق كبار، الحليب نيده، خليوها طيب في داك الحليب نيده حتى كتسالي، كديروا الحليب وكديروا الفرن. انا كندير جبلي، كندير جبلي معلقه ديال جبلي، كتجي واعرة خوتي، واعرة البلبوله واعرة. انا كتحمقني نوره، كتحمق عليها نوره، كتبقى تشربها لنا، كتهبط حتى في السحور تشربها لينا. البلبوله البلبوله واعرة واعرة، ولا كتجي زوينة ياك نوره، كتعجبها كتعجبها. وهادشي اللي كاين خوتي. وانا اليوم راني لابسه الطويل واخا هكاك ما عرفتش نشقى، هكاك كنقفض، ما عليناش. نوره جربت الكيكه ديال احمد، بلا ما نقول احمد، ولكن ما فهمتش انا الناس كيفاش كيجبدوا الاسماء، ما فهمتهمش، ما عرفت. احمد خايب الكنية مسمينو المغاربة، ودار واحد الحلوة، دار الضجة من الصب، كون درت انا حلوة ودار الضجة. معليش، الانسان شوفوا انسان يختار، علاش لا يختارع ويدير والانسان يستافد. علاش هاد ال social media بحال دابا كاين اكثرية الحوايج خوتي حنا ما كناش كنعرفوا لهم. اول حاجة بعدا انا ما كانش كتصدق ليا هي pâte feuilletée، ما كانتش كتصدق ليا، وتعلمتها. منين تعلمتها؟ من اليوتيوب خوتي، طبق داكشي اللي كيديروا، عجباتني، جات زوينة. علاش انا ما كنعرفش واحد الحاجة وتستافدوا منها؟ انسان يعرف واحد الحاجة يستافد منها خوك الاخر. غنوريكم قفطاني، غنوريكم واحد وقولوا لي المهم غيجي زوين، ولكن هي بحق غنحرق المراحل. غنوريكم واحد اللقيطه حتى الاخر. ما عنديش مشكلة خوتي نوريو، بغيتو تصايبوا سيروا طرزوا وعمروا بالحجر. هذا اللي بغيت نقول لكم. شوفوا هاد الزواقه الوسطانيه واش درتها، عجباتكم ولا لا؟ وهي كاين الناس اللي ما كتبغيش تبين، كتبغيش تبين اللبسه زعما حتى الاخر، ولكن انا انا حب ليا كنبين، ما عنديش مشكل. سير اختي عند الطراز، حتى انا نقلتها صراحة، تقال ما يمكنش انا طرزتها، حتى انا نقلتها عجباتني مشيت صايبتها، ماشي مشكل، علاش لا ما تصايبوهاش نتوما. ولكن انا نبتها بالحجر، انا نبتها الى الشهر، نبتها بالحجر، كانت خاوية ونبتها بالحجر ودرت لها الثلاثية. صاحبتي كانت قالت لي ديري ليها دوك محمصات ولا عديسات ولا ما عرفتش كيقولوا ليهم. ما عجبكش انت ال rose؟ انا دابا شوفوا خوتي، انا جربتها هنا بال rose ما عجبتنيش. واحد النهار رشقات ليا غنحلها وغنخدمها اللون بلونو وغندير العقيق. المهم شنو رايكم نتوما وقولوا لي واش جات جات زوينة؟ ولكن ماشي اللون اللي درت، حيت اللون هو هذا، لا هذا كيبان محمر من بعيد، محمر. ما عليناش عليناش، بديت دابا العواشر هذه بغيت نحيد عليا هادشي. انا دابا الا ما عجبتنيش غادي نقدر نديرها باللون بلونو وندرت انا ندير لها العقيق، ومازال غندير الدرس ومازال غنزوق، ولكن الدرس غنديرو simple وهذا غنديرو غير في اللون ديالها. هادشي اللي كاين. وبالنسبة للجلابه خوتي، نط كانت السيدة اللي فصلت لي الجلابه الثوب تيتكمش، نط انا مشيت شريت ثوب اخر، شديت انا داك الربع حيت انا كنفصل. يعني انا ملي كتفصلي فوق ثوب، هاد الثوب اللي خديت كيلعب، ما مشاتش بلاصتو، كيتجبد كيلعب بحال الالاستيك. المهم انا ملي صايبتها جا الظهر كبر من الربع. ملي مشيت صيفتها عند الاخت صايبتها ليا لقات الظهر كبر، عاد حليناها عاد غنعاودها. انا غنشارك معكم داكشي اللي كندير خوتي. ها انتم ياك هادي الجلابه اللي وريتكم ديك النهار، هي هادي، ها هي حليناها كاملة تحلات وعاودتها ليا، الله يكثر خيرها، شكرا، عاودتها ليا. دابا انا شنو الملاقيه، انا ماشي مشكل عندي الملاقيه، راه ندوزها في النهار دغيا نلاقيها. دابا غتجيني الجلابه هي هذيك، ها انتم ها الكمام، الكمام تقادو حتى الكمام تحلو، غادي نقص منهم من هنا، ضروري غنقص منهم باش تجي الثانية، باش يجي مدير متيول. هادشي اللي كاين. وانا شاركت معاكم كلشي خوتي، وغنشارك معاكم المخمر ديالي. علاش؟ باش ما نعيقش بالكوزينه الكوزينة الكوزينة، الناس كتطلع لي من الكوزينة فراسكم، ولكن المخيمرات غيكونوا زوينين ان شاء الله باذن الله، وغتجربوهم معايا. هنا خوتي انا غنعجن المخمر، درت الملحة، عاد ندير الخميره. صافي هنايا غنعجن المخمر ديالي. صافي حتى نجمعو نديركم مزيان ونرجع معاكم. القياس، القياس ديال الطحين ديروا القياس ديالكم اللي عجبكم نتوما غديروه. انا غنجمع هنا العجينة حيت الفينو كيشرب. صافي العجينة ندلكها ونرجع معاكم. هنا خوتي انا غندير الزيت، هذا راه مخمر كنا ندير فيه الزيت. انا العجانه خليتها في المحل. صافي هنا غنبقى ندلك فيه، انا ندلكو ضروري حيت باش بقات العجانه غادي العجانه هي اللي تدلك هادشي. صافي واحد شوية عيد ترخف شوية ونرجع لها. هنا خوتي انا درت شوية زيت الرومي وغنزيد شوية زيت البلدي وغندير مليحة القياس ديالكم، وغادي نشحر هادشي. دابا البصله ضروري خصني نشحرها عاد ندير الفلفله باش البصله هي كتعطي البنه ديالها. وهنا الكفتة نتمنى ماشي بحال ديك الخطرة عاكليتها وانا نجمد. هادشي اللي كاين، هذا هو فطورنا اليوم، البلبوله والمخمار، وغندير les pâtes بالقرعة، القرعة والثوم والزيت البلدي والكروفيت. حتى هي غنشاركها معكم وديروها كتجي واعرة خوتي. طريفات ديال هادو كنقطعوهم، ونشحرهم مع الثومه وشوية زيت البلدي وشوية، انا كندير نورا كتشطح كيبرزطهم. المهم انا ملي غنشاركها مع خوتي ديروها. هنا خوتي غادي تحرقت لينا البوله ديال الضو. هنا غندير الفلفله، ندير فلفله تشحر وندير فيها شوية ديال البزار، جات احسن بلا ضو، ندير فيها شوية ديال التحميره. اللي بغى يدير الهريسه يديرها، مصطفى ما كيبغيش يدير الهريسه، ندير شوية الهريسه مصطفى دار ليها. كتبان لنا مصطفى الهريسه والحامض و كتعجبوش؟ لا غندير اخويا بلا هريسه صافي. صافي انايا هنا غنشحر هادشي كامل وندير الكفتة. هنا انا عندي نص كيلو ديال الكفتة، يجي يجيو عامرين. صافي غنشحر هاد الكفتة، خليتها تشحر وتبرد الحشوه وغنبدا معاكم. هنا خوتي درت فيها الحليب ولكن الجبلي، ها هو الجبلي. غندير معاه شوية البلبوله حيت البلبوله الا تحطات فوق هذا كتلصق. هنا هنا انا غنخلطها، هذا هادشي كلشي غنخلطو بفرشيطه مزيان ونديرو معاها، ولكن راه كتجي رائعة خوتي، رائعة رائعة. هنا خوتي العجينة اللي عجنت معاكم ها هي خمرات، هذاك الزويته اللي كديروا في الاخر واعرة خوتي، كتجي زوينة. هنا انا غادي نقسمها، ها بسم الله. نقسمها وقيله على 6 باش يجيو مخيمرات مزيان، شي باش ما كنحملش نخدم بالطويل بحال هكا، الطويل ما تنبغيش نخدم به. هنا انا غادي نجمعهم، وغنخليهم تيطرخوا واحد شوية باش، حيت ملي زيرتهم هكا صافي. هادو هما المخيمرات ديالنا ديال اليوم. نبدا معاكم مخيمراتي. الحشويه بردات، غير هو طارقه ليدام، راه ما دارش الشحمه وطارقه ليدام. الحشوه بردات، باينة ريحه تكثر الكفتة باش يجيو عامرين. ملي تقرصوهم كيجيو عامرين بالكفته، ماشي كيجيو خاويين. المهم انا هنايا نخليه غير يطرخوا غير واحد شوية ونروح. انا غنبدا معكم الخماره، غادي نبسطها واحد شوية. نبسط الجناب هما الاولين اللي انا غنجمعهم ونخلي الوسط. هنا انا غندير الحشوه ديالي، غنديرها ندير هنا على حساب 6 خوتي، عندي 6، ندير على حساب 6 هي هادي 6. وكاين راه مخمخين، شوف مخمخين. هنا انا نشد الجنيبات هاكا هاكا، شتي نشد كاع دوك الجنيبات ونقص. ونحطهم هكا باش يبقاو لينا مديرين، باش هذيك العجينة تدير. انا غنبسط كاع الجنيبات. ولكن اكثرية كنبسط الجنيبات حيت هما ملي غنجمعهم غيبقى ليا العجينة. déjà شي وحدين ما فيهمش. صافي انا نكمل هكا. ما تجمعوش الحشوه مع هاد الثانية هادي لان ما غتديركمش، ما تجمعش. تنحسو بها كلها تشدات اخوتي، ونقلبوا على هاد الجهة باش ترتاح. صافي هنا خوتي انا وحده درتها بلا كاغط، ما ملي هزيتها تشرقات. وهذه هانتوما ملي كديروا الكاغط كدوروها كيما بغيتو، كتجيكم مقاده. انا الاولى درتها بلا كاغط ما جاتنيش. وملي تقلبوها هكا شوفوا هكا كتبداو تقرصوا، ولكن كتلقاو الشريكات كتشدوه هكا وكتبداو تضربوا بداك العجين، حيت هو ملي كيشد فيها الحشوه ما تتبغيش. صافي وهنا تبقاو تقرصوها بشوية. حتى انا الاولى تشرقت ليا. ها نتوما بحال هكا شتي دابا هكا ونبدا نقرص هكا ونبدا نقرص. صافي ونقرص في الجناب ونخليها في الكاغط. الكاغط تتبقى لها الفورمة ديالها، تتقرصوها كما بغيتو في الكاغط من الاحسن. دابا انا هنا هادي غنكملها، نخليها هنايا ونكمل ديالي. ولكن ها نتوما شتي الزهرة ما مشرقة انت بلاصة. ها نتوما شتيها الاولى شرقت ليا، ها نتوما شتيها بلا كاغط، شتيها كي جات وكيتكال عير هي ما بحال هكا احسن. دابا انا نكمل الحشوه ديالي. خوتي ما كاين عا جري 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 جري. هنا انا نديرها هنا باش تبان. درت الثومه ها هي والزيت البلدي والزيت الرومي. Fai un po' così, così si... Va bene stato. Sì. هنا خوتي انا عندي الكروفيت ديالي، هذا ال crevettes grises. صافي نزيد شوية الزيت البلدي. الرغيف راه كملتهم تمايا دوك المخمار كملتهم لهيها. وغندير شوية القزبر هنا. انا غنزيد ندير شوية القزبر، جبتو عندي déjà مصايباه في الفريغو. ولكن تجي واعرة. دابا انا نخلي هاد الكروفيت يطيبو صافي ونديرو عليهم les pâtes ونشوفو من بعد. نمشي نكمل الرغيف ديالي نديرو هنا. هذا هو المخمار، كيقول لك صحراوي. هذا المخمار صحراوي، اللي هي صحراويه تكتب لي في ال commentaire تقول واش بصح ديت. دخل تشوف الفيديو. يعني انا ما زدتش الشحمه déjà الكفتة مشحمه. شي كي كيجي، وانا ملي غنبدا نفطرو غنوريكم كي جا في الاخر. شوفوا خوتي هذه هي les pâtes بالقرعة والكروفيت. ها هو جات واعرة، ولكن باقي ما ذقناش، ولكن عارفه كتجي زوينة. هي كتبغي الزيت البلدي بزايد. وهنا القلة و هذه ماتشيدونيا غنية على التعريف معروفة. هنا خوتي les pâtes les pâtes les pâtes جات رائعة رائعة اكثر من رائعة، زوينة. سبحان الله. علاش حيت هاد خصو يمشي واش باش تصلي راه بزاف انت مرضتي. عطينا. لا هانتوما خوتي. لا وانا كنجي بيتزا. معاك. شتي ملي كديروها هكا كيجي مفروغ. لا غيرجع تيجي واحد. ترجع. انا بغيت باش ندوق معاكم داكشي ديال نقول لكم شاباش. خصهم يكونوا سخان، ما كانوا سخان احسن تيجيو واعرين، ما كانوا سخان تيجيو بنان. هي انا الفلفله ما عنديش معاها الصراحة بزاف، ولكن ضروري خصها الفلفله. باردين، كنت صريحه معاكم ياك باردين. سخان واعرين، ولكن انا نكمل les pâtes ديالي اللي كاين. ندي معاك في الطوموبيل. عارفه غدي اجر مسكين كيمشي في الطوموبيل كاع مرض. حشومه عليك. دي انا سم الله يحن عليك. دي ورجع غدي في اجر، كدير اجر كدي.